السلام عليكم اخواتاتي اخوتي، مرحبا بكم في قناة نوال ام فرح. بغيت نشارك معكم واحد الفيديو صغير خفيف خفيف وظريف، ان شاء الله يكون خفيف على قلوبكم. بالنسبة ليا كنا كنشربوا اتاي، طبيله ديال اتاي شاركتها معكم، وخرجنا درنا واحد الدويره في الجرده اللي en face المرجان اللي في وجده، مدينة ديال وجده. بالنسبة هنايا لديك الجرده، الناس اللي كتبغي الطبيعة غزاله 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 بزاف، الناس اللي كتبغي دير les pique-niques، هاد البلاصة انا بالنسبة ليا ممتازة. الناس اللي كيبغيوها كيديروا خرجوا ensemble، مثلا عائلات اولا جوج ولا ثلاثة، يديو الوليدات فين يلعبوا. منتزه زوين غزاله وراه كبيرة بزاف بزاف بزاف، كاين فيها ما يتشاف، فيها فين كيلعبوا الوليدات، sécurité. المهم بالنسبة للتوقيت نقول لكم، في المشتى يعني في الفصل ديال الشتاء والربيع كتسد مع 6:30، وفي الفصل ديال الصيف كتسد مع 7:30 كيسدوها. وواخا كيسدوها كيكون برا، كاين برا عاوتاني ال gazon والطبيعة على برا، كيجلسوا الناس تما. المهم واحد الجو في شي شكل، على جو عائلي وزوين بزاف. المهم راه الناس تاع وجده راه معروفة معروفة معروفة، كيجلسوا فيها الناس بزاف. هادي لا هنا لداخل ولا برا الجرده، راه جاية en face المرجان. انا غنصور لكم واحد اللقطة بان غتبان مرجان en face ليها، غير تقطعوا الطريق كيبان مرجان. المهم قلت لكم زوينة بزاف، انا عجبتني الصراحة، مشيت ليها وان شاء الله مازال نرجع عندي وليداتي ان شاء الله تما. غزاله. وبالنسبة في الصيف كتكون مبرده مع فيها الماء. هاد البراك اللي راني صورت دابا راه كاين فيهم بزاف، ماشي غير وحده، كيجيو حتى التصويرات، الا خديتو التصويرات راه كتجي غزاله. هانتوما كتشوفوا هنايا. لان كاين فين تجلسوا، فهمتي، كتاخذوا داكشي اللي بغى يدير، مثلا ياخذ كاسكروطات ولا شي حاجة، ياخذ اللي بغى يدي اتاي قهوة، ياخذ اللي بغى مثلا بحال الشكل ديالنا حنا شربنا اتاي عاد خرجنا، يعني يمشي تما يجلس واحد الساعة ولا ساعة ونص ولا جوج، مزيانه عاوتاني مناسبة. حنا ما مشيناش في بكري، يعني مشينا هنايا حتى تقريبا اصلا كانت شي 5:30 ولا هكاك جلسنا، يعني داكشي اللي جلسناه كافي، واللي بغى يجلس بزاف يجلس. هنايا نخليكم هادو البلايص ديال اللعاب، عاوتاني هاد اللعاب راه كاين بزاف، راه ماشي غير وحده، هانتوما كتشوفوا، يعني ما تخافوش منهم، دايرين الرملة للدراري الصغار، ما تخافوش الا طاحوا يلعبوا، كو عارفين ينساو شوية. دابا الدراري ملي كيكونوا يلعبوا هكا وكتكون مثلا واحد البليزه اللي تكون نقية ويعني وفيها يعني فيها العساسه بزاف، ما تصوروش كدوروا كتلقاو العساسه كيدوروا من هنا ومن هنا، الله يجعل ربي يحفظهم مساكين ويعاونهم. فيها شي بليصات بحال شكل الغابة، منهم هاد البليصه، وكاين واحد البليص الفوق، يعني بحال سبحان الله العظيم بحال راكي في شي غابه، ماشي غير في منتزه، يعني زوينة زوينة. الناس اللي بغاو قلت لكم الطبيعة شي حاجة اللي زوينة. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ونخليكم مع باقي الصور. وهنايا بالنسبة للعشاء، ختمناها بواحد القصريه ديال الرفيسه بالدجاج البلدي في الدار، حتى رجعنا وكنا طيبنا بالنهار وخلينا داكشي كلشي موجود حتى رجعنا وتعشينا. فرجه ممتعة، والى فيديو اخر ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. واستسمح الا كنت كنطول في الغيبة، يعني مرة كنلوح الفيديوهات. وهنايا خواتاتي خليت لكم الراحة ان شاء الله، الى فيديو قادم.